And we are back for the last game of the week. Donc آخر game تاع هاد السيمانة فين غادي نشوفوا تواريغي سبور ضد ستاردست جيمنج جوستومون فين غادي نشوفوا في التوب لين لامولا ضد برايت ستيل في الجنجل غادي نشوفوا تيلت لور ضد اوف سايد في الميد لين غنشوفوا رايبي ضد ديز فيتاس وفي البوت لين غادي نشوفوا ديمو ميدو ضد ادميرال اكزور دونك دو تيم لي فريمون سترونغ جو بونس qu'elles ont le même niveau واخا هكاك ليجي افونتاج كنعطي لتواريغ بون فان تاع تواريغ بيان ايفيدامون ولكن غادي نبقاو امبارسيال نوتر في هذا لو كاست في هذا الستريم كامل في هذا لا جيم بيان سور اللي ربح سي كو ميريت دو غانيي كنهبطوا كنطلعوا بيان سور غادي نتقادو justement نتقادو un tout petit peu et du coup on va avoir la game fin on va avoir Stardust Gaming qui vont être intéressants surtout sur la Irelia ديال برايت ستيل peut-être نشوفوا une Irelia peut-être ما غاديش نشوفوا Irelia et la draft اللي غادي تبدا دابا شويه on m'annonce la draft normalement elle est prête les teams اللي واجدين كيشوفوا peut-être même في الستريم دوك كندير لهم un petit coucou bon courage no stress ديما كيكون اون فاير في الشات اون فاير ادميرال ديما كنشوفوا في الشات الدراري تاع تواريك حتى هما كنشوفوهم في الشات راه الابيوزر اللي كينتي ليا في نورمال جيم مع كريستال دونك شار اوت الاستاذ مهدي النجمي اي كريستال ça me fait plaisir de voir justement واحد l'engouement autour ديال certaines équipes اللي عندهم لي فانز ديالهم اللي كيجي يشوفوا justement غير هاد الفرقه et ça fait plaisir de voir ça انا في المغرب de voir هاد الشيء كامل qui se développe حيت انا لايك البلان ديال ان برو بلايرز كيجيو كيقصروا مع الفيورز مع لي فان نورمال جيمز كذا سي لا وانا غادي نقول شي حاجه سي الدراري قادوا تويتر تو سامبلومون وسيريو في تويتر نورمالمون اول دو برو بلايرز في المغرب بون بيان سور ما عندناش برو بلايرز عندنا جوست دي بلايرز اللي كيسون دون دي زيكيب اللي ان شاء الله غيوليو بروفيسيونيل justement هو لو بوت ديال اورانج اي سبورت تشامبيونز دونك ميرسي ا اورانج سي دو يبروفيسيوناليزيو هذا لو دومين بور كو لي زيكيب اللي بغاو يتبروفيسيوناليزاو عندهم ان اتو ils puissent dire quelque chose on est في واحد لا ليغ justement ديال اورانج فين غادي كنلعبوا chaque semaine pendant 3 mois pour la saison 1 après peut-être غادي تكون saison 2 peut-être غادي تكون saison 3 هادشي غيتانونسا من بعد غنشوفوا peut-être من saison 4 saison 5 saison 6 saison 12 واي نوت شوفوا كاع ميم saison en tout cas حنا باقي في la saison 1 troisième semaine donc يلاه بدينا واحد الحاجه الدراري اغلبيه كيسولوا ما عارفينش اجي نعطيو مور انفورميشنز شحال غادي تكون ديال لا ديوغي ديال هاد السيزون 1 alors saison 1 غادي تكون 13 سيمانات alors c'est 12 semaines 13 سيمانه 13 سيمانه 12 semaines donc 12 سيمانه ديال الكاليفيكاسيون فين غيكونوا 7 ماتش الي 7 ماتش روتور لي 10 premières semaines donc 10 سيمانات الاولين غيكون ماتش بار سيمين ولي 2 dernières semaines غيكونوا 2 ماتش pour chaque équipe par semaine غيكون عندنا 8 لي ماتش في لي 2 dernières semaines donc غادي يكون داكشي c'est les matchs retour فين غادي نشوفوا سبرينت ما بين لي زيكيب et à la fin bien évidemment غيكون playoffs غيكون سهل في هاد لا كومبيتيسيون تاع السيزون 1 نختار بعد لي زيكيب غادي ناخذوا لو توب 4 demi-finale, finale, best of 3, best of 5. وفي الفينال بيست اوف 5 Voilà, donc غادي نمشيو شي حاجه سهله. لوزر براكيتس؟ نو ما غاديش تكون لوزر براكيتس باسكو الفراقي الموهبه سي كو الفراقي لو بوت سي كو الفراقي يتعلموا يلعبوا شاك سيمين. الفراقي الموهوبه ماشي الموهبه. Alors, خاص لي زيكيب يلعبوا شاك سيمين باش هما يتعلموا جوستومون هاد لو فيت دو جوي يتعلموا يبقاو غاديين à 100% ولي روستر ما يتبدلوش. On a eu un petit changement de roster le 7 novembre, mais ça, on va l'annoncer très bientôt, les raisons داكشي كامل. Mais normalement, c'est... Les règles de l'OSC, ما خصكش... Voilà, exactement. Donc, c'est les règles اللي كتلقى على برا اللي كتلقى في toutes les compétitions. Bien évidemment, il y a aussi القضية ديال les champions, par exemple, Viego, كان عندنا disabled. Ou Gwen est disabled, quand on est qu'ils disent Viego disabled, mais en fait c'est nous on a des discussions directes par rapport à ça. Fin quelque chose Viego disabled même le MSI, donc les Ken en ce moment, donc c'est pour ça que c'est tout simplement la cache. On a un petit avantage où les débuts de patch normalement qu'il y a des bugs. Maintenant on a eu un début de patch, il n'y a pas eu de bugs pour le moment sur Viego. Viego qui prend aussi un champ qui est très dangereux. Hein. Ou Viego peut-être qu'il a dit une chauffe, je ne sais pas. Je ne sais pas si tu as Viego. I mean. سي فيرتووز سي فيرتووز ولكن في المغرب شفنا على اكازان في الميت اي سي وي سي فري ودار واحد بيرفورمانس هيوج جو بونس سيتي لا بروميير فوا اللي شفنا في المغرب اكازان enfin فيرتووز enfin في البروسي فييغو
وي سيتي عند فيرتشيوس. فييغو نو فييغو ماشي في الجنجل. ماشي نو سيتي في جنجل عند فيرتشيوس. مي نو اكازان. اكازان خدها في الميد لين. اكازان خدها في الميد لين ولكن اللي قبل منه خدها فيرتشيوس في الجنجل. ولكن اول مره اللي شفنا فييغو اوت اوف ذا جنجل. يا اوت اوف ذا جنجل وي سيتي اكازان دي ميتا هيومن. ميتا هيومن اوف كورس اكازان اوكي راه شوف نقدر نقول لك مشى ان فينان في هذيك الجيم ديال فييغو. كانت البوت بيهايند واحد شويه كان توب بيهايند خرج لهم واحد اكازان فييغو. فييغو كيبقى ان شامب من شامبيون لشامبيون. فييغو عنده كمان واحد الكيت اللي انسان جوستومون سي تري سامبل. الا كان ضد الشان تريستانا قتل الشان عنده الداش فعنده الداش ديالو عنده الداش تاع الشان اللي غيقتل وعنده الداش تاع تريستانا اللي غيقتل. ذات انسان ثلاثه لي داش. Of course. Et on commence tout de suite à la draft avec normalement une petite musique اللي غادي تلونسا من هنا دابا شويه فين غادي نشوفوا le first ban pour Touareg اللي كيمشيو في البلو سايد face à Stardust Gaming في الريد سايد. غادي نشوفوا tout de suite the last game of the third week avec Touareg contre Stardust Gaming et la 12e game ديال هاد لا كومبيتيسيون. ما نساوش كاين 4 جيم chaque semaine وهذا البروميير بان غيكون على جينكس. Jinx ديال ادميرال. اوه لو فييغو بان انستانت اون تارجت تيلت لورد. هنا غادي نشوفوا جوستومون اسكو سا فا بيك peut-être que ça va pique autre chose peut-être pas enfin peut-être que ça va ban autre chose mais je pense que غادي تارجيتيو je pense Tristana contre Tristana فوليبير. فوليبير تقدر تاخذ في الفيرست بيك ما تعرف يلعب فليكس جنجل توب. شفنا اوفسيت شنو دار بهذيك السيمانه. اليستار اوف كورس مورد-كايزر تريستانا جوستومون. ما يمكنش تخلي تريستانا اونطرون تلعب كونتر ديسيفيتي. انيفيا اللي كتبيكا اللي كتبانا جوستومون كان تارجيتي ورايبيا ابيوزر اللي ما كنتوش عارفين ان دي ميور ميد لينر ان دي ميور انيفيا اللي كاين في المينا وان دي ميور ميد لينر اوسي اللي كاين في المينا. ولكن هادشي ما نقدرش نقولو باسكو سينو يقول لي تي ار جي فان بور لو مومون انا نبقى نوتر جوسكا لا فان ديال هاد لا جيم. الوغ دو لوت كوتي غادي ناخدو ثيرد بان بور تواريغ وغادي نبانيو كنار. ما غاديش نخليو على لا مولا مي غادي نبانيو بور ستاردست جيمنج. مورد-كايزر اوبن فيورا اوتوماتيكمون بان بور لا مولا ما نخليوش اوبن باسكو سوري بي ات بيك. جو بونس كو سا فا ايت فوليبير مورغانا كي بيك في الجنجل اون فاس اللي كيشوف فاريس ديال لاست ويك. ليتس جو تريش اونكور اون فوا. دونك غادي ناخدو تريش وما غاديش نخليو الميدونيوم. ميدونيوم سو فار هي بلايد اونلي تريش جو بونس في هاد لا كومبيتيسيون il me semble. Et la moula qui va pique. Renekton, Nautilus, enfin ça pique, Udi, du tac au tac, là du draft, déjà Delph, pro draft, ça c'est sûr. On regarde du tac au tac, du so good, du tac au tac, quand je fous justement le ban Lyricon du côté de Stardust Gaming. Mais quand je fous le ban. Ok, Kaisa. C'est Kaisa. Kaisa اللي غيتبانا. وغادي يبقى عندنا لاست بان غادي يمشي دابا عند تواريك. سيرافين اوبن. سيرافين اوبن. لوسيان كنحيدو من الميد لاين جوستومون. نشوفو شي ميلي ميد اللي نشوفو شي ايريليا. جو بونس غناخدو شي ابي ميد. ايريليا ستيل اوبن باي ذا واي. ايريليا ستيل اوبن عند رابي ابيوزر. ايريليا بان سمعك ما غاديش نخليو جوستومون ايريليا في هاد لا ميد لاين تاع تواريك. هما الفيت كنحيدو باسكو مالفيت كونتر رينيكتون. Oh là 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 là, Bright Steel. ساين يلا Stardust Gaming اللي كيبانيو ايريليا. Stardust Gaming اللي كيبانيو ايريليا alors كعندهم برايت ستيل. اتس اوبفيوس الا ما بانيتيهاش غادي ديمون. الو ديمون كان هي دو ات. واش ديمون غادي بيكي افيليوس. ديمون so far we saw him on Seraphine. ça pique الغاليو. افيليوس وغاليو ديال رايبي ابيوزر اللي شفناه في لا يو سي. واحد لي بيرفورمانس واحد لي زولتي واحد لي طوند واحد طونكيناس واحد الداماج. هنا عندنا لا مولا افيليوس اللي غيديروا تو لو تاف. هنا سوفار جوج ديال كونفورس بيك عند توارك. سلام على رينيكتون وسيرابي ابيوزر على غاليو. وانا جو بونس اوسي ميدونيوم على نوتيلوس ما تحقروش باسكو جو بونس سي ان تري بون نوتيلوس اللي عندنا. ستاردست جيمنج اللي عندهم 2 وين توارك اللي عندهم 0. عندنا كمان اون كومبوزيسيون ديال ستاردست جيمنج انتيريسونت. كورس عندنا ديالو واخد اودير عنده ادميرال بلس تريش في لا بوت لين. اون ا فو ادميرال فاريوس بلس تريش في لا بوت لين. اون ا اوريانا في لا ميد لين. اي ايفيدامون في التوب لين عندنا هاد لوسيون كي فايت تري دونجورو ان غرو تانك. وهنا الفرونت لاين انا فرونت لاين بور ستاردست جيمنج سا تري كومبليكي باش نوصلوا هاد فاريوس باش توصل ليه. ما جو با شي حاجه هارد انجيج ابار رينيكتون. يب
فوالا هاد رينيكتون يدخل يدير اولتي غادي طونكي غادي تزيدو لاش بي غادي تبعو راه ابيوزر حتى هو بالهيرو انترنس بغاليو اللي كيبامبي وكيعطي واحد الماجيك شيلد واحد الشيلد اللي كيكونطري الماجيك داماج. كاين ديمن اللي عنده واحد الرانج نقدر نقول لك كبير بزاف بافيليوس. كاين ميدونيوم برونكولوس حتى هو اللي غادي انجيجي. دونك كاين واحد هارد انجيج من عند توارق. هاد انجيج ما كيمشيوش بعيد اوف كورس ما كيمشيوش بعيد في الباك لاين. حدهم الفرونت لاين. هو فرونت لاين عندهم ميسيون ان فيت عندهم ميسيون يدير ومن اللور عندك واحد فاريس كيبقى يتيري لك. ما جيم با بوكو سا بور توارق مي بور ستادوس جيمنج جيم بوكو لحقاش شكون اللي غيوصل لهاد فاريس وشفنا فاريس اللي كان كيدير لي دوبل دو ديغا كان عنده 45 كا ديغا واحد داماج ديك الجيم خيال 45000 ديغا راه سي كيلكو شوز. وشتي 1000 دو ديغا باغ مينوت او الو ا دي سي 1000 دو ديغا باغ مينوت. شنو كل دقيقه عندك 1000 دو ديغا اللي كتحط سي انسان ما يمكنش. سورتو كو عندك هما كي اون موين كيلعبوا 29 مينوت ستادوس جيمنج ما كيلعبوش على الليت بزاف. اون فاس توارق عندهم كمان واحد افيليوس اللي غيمشي سورتو سور الليت افيليوس 3 ايتام سي فيني لا جيم. دونك واش غيقدروا يساليو الجيم قبل فيليكس اللي كانت تعطاه بوف مؤخرا كانت تولي طاليتي ايرلي جيم ميد جيم سا فيت تري انتريسون باسكو الا مشى تا ستادوس جيمنج عندهم لافونتاج في الميد جيم وخاصهم يساليو في الميد جيم باسكو ما خصهمش يخليو جوستومون لافونتاج باسكو غاليو ما غاديش يدير بزاف لي ديغا غيدير لي ديغا بيان سور بلوتي ولكن غيدير الكومبو ديالو سي فيني هو دار او كيو ما عنده حتى حاجه ما يدير عاوتاني اوتو اتاك. دونك جو بونس كو سا فا ايتر كومون ان افونتاج انا بور موا جو دون لافونتاج. لا درافت اي انتريسونت ان فري ما غاديش نقول كو ان فيت افيليوس هو اللي باسكو جو ما عرفتش افيليوس ديال ديمن انا مانيش ديما لا افيليوس الصراحه ما عمرني ما شفت افيليوس في هاد لي كومبيتيسيون وميم في ار سي ما كانش خرج افيليوس سي كان خرج في ليش بوليتشر مي بون ما عرفتش انا ديمن كيفانو فيها هاد افيليوس واش سي ان بيك اللي غيترينيو ولا سي ان بيك اللي تريناو ولا غيخرج. واحد الحاجه فرات كانوا كنعرفش لي صور ديال افيليوس. لي صور ديال افيليوس سي تري سامبل هي تري سامبل قول لنا يعني تري سامبل عنده 5 عنده ان سبيل وعنده 5 تاع لي زارم وكل ارم كدير سبيل ديفيرون صافي ولي زوتو اتاك و لولتي كل اولتي كيدير شي حاجه. كاين اولتي كيسنيري وعنده دو زارم كل مره وكل مره كيبدل ما بين هاد لي دو زارم وعنده المونيشن في كل ارم وملي كيتسالي لي مونيشن كيبدل الارم الاخر وهو عنده في لوردر ديال لي زارم. دونك كاين لي زارم اللي كيمشيو من البعيد عنده بحال الرينج تاع كيتلين وكاين لي زارم اللي عنده بحال هذيك السايت عنده الفريم ترور اللي كيضرب بليزيور بيرسون عنده الشريكان الا يقدر يستاكيهم ويقدر يدير الشريكان ابخي كاين لي كومبو ديال لي زارم يقدر يدير الشريكان مع ديك لارم تاع كيتلين في الاخر هو كيبقى يضرب لي بالشريكان من البعيد مع لي زوتو اتاك مع الكيو دونك مع السبيل ديالو. الدراري نشوف ما عرفتش دابا افيليوس كيفاش كيتلعب ابخي سا سي سامبل ولكن ملي كتشوف باش تميتريزي جوستومون راه سي با بحال سي با بحال دو تاكو تاك سي با بحال تاكو تاك جوستومون غادي نشوفوا جوستومون هاد لا تيم ديال ستادوس جيمنج اش غادي دير في هاد الريد سايد. نورمالمون عندنا 19% وين ريت على الريد سايد في هاد لا كومبيتيسيون نو عندنا 85% دابا كو فيكتوريوس ربحوا في البلو سايد. اسكو غادي نشوفوا 9 جيم اللي تربحوا دافيلي في الريد سايد و9 جيم غيتربحوا في البلو سايد ولا اسكو ستادوس جيمنج elle va inverser la tendance وعاوتاني غادي نربحوا في الريد سايد. الريد سايد كيخلي لك اللاست بيك انا اللاست بيك ديالهم سيتي بور كونتر غاليو عندك كم اوريانا مي غاليو ما غاديش يموت كونتر اوريانا اللي غادي يلعب سيف. شفنا هاد الماتش بزاف المرات و كيدير كيو كيفارمي وصافي كيفارمي او بيغ اوريانا كتفارمي هو كيجمع داكشي كامل في الاخر ودو توت فاسون غيوصل قبل من اوريانا واخا اوريانا مشات قبل منه شكون اوريانا غادي تمشى بحال كي تي بي اكزاكتومون عنده تي بي اون بلوس نورمالمون في هاد التيم فايت quand même je pense que ça va être intéressant surtout الا مشى بواحد افتر شوك صافي تما je sais pas واش je pense غيمشي peut-être فيزر فيزر اصلا ما يحتاجش فيزر غادي يحتاج واحد افتر شوك باش يدخل لا باش ملي يدخل في التيم فايت سي تما غادي يبروكي داك افتر شوك غادي يولي طونكي دونك تما غادي تصعب القضيه باش انهم يقتلوه. مي البروبليم سي كي فون مانكي دي ديغا بي ما عندهمش دي ديغا بي. عندنا مورغان جانجل غادي دير لي ديغا ولكن عاوتاني نقول لك واحد الحاجه كيفاش غيوصلوا ما تحتاجش توصل ما تحتاج غير تهوكي اللي تهوكا غتجي فيه كيود مورغانا تهلا
بقيت واقف تما. Ouais, je sais pas, justement, غادي نشوفوا الا شفتي معايا فليكس عندنا الكومبو ديال التوارق فول كاتش فريمون فول كاتش اللي غادي تجي فيه واحد الكيو انا جو بونسي مورغانا هيزداد. شوف لي سايد لينز لا مولات واحد ما غيشتو يا باسكو الكيو ما عمرك ما غادي تشوف شي كيو من عند سيون وغادي تشوف جوستومون كو دي كيو cancelled من سيون pour la moula enfin par la moula. Et là, on va commencer tout de suite la game ديال ستادوس جيمين ضد تواريغ سبور. On part tout justement sur les lanes. Admiral اللي كيمشي بوحدو في هذاك الباش peut-être يقدر يكون شي واحد كيتسناه. Mais on va juste cover au cas où كنا شفنا البارح اوراك اللي كانوا دراو لو تشيز في لو باش فانا مالوغوزمون سي با با فير يزرو دي ايموتس اوكي لا بوز على الايموت. اوف كورس. On va continuer justement en fait de la game. En attendant, ما تنساوش الدراري يكون جيف اواي دونك ما تمشيوش باسكو على تو مومون غادي نقولوا شي كلمه اللي غير خصكم تسباميو في الشات بور لو جيف اواي. وكنشكروا اورانج جوستومون كنشكروا اوسي اطلاع اتلاس جيمنج. شكرا اورانج على حوايج العيد. ما تتهلاو فينا اخي انت كاسكيت وانا كاسكيت شنو بغيتي؟ Non, moi j'aime beaucoup les trucs. Bon, c'est vrai qu'on a dit انا بعدا كلشي كان ليا جا معاك داك التيشيرت كتبان فهمتي بيفي moi برا ندخلوا لاصال مرتاح. اش بان لك ندخلوا لاصال نوليو بحال سات نوليو بحال الساعه نوليو بحال سات سات مبوفي سات نبوف سات معصب التيلول. اوكي ليتس جو دوك هاد التيم جوستومون اللي غادي نشوفوا ديال ستادوس جيمنج كونتر تواريغ سبور 2-0-0-2 pour تواريغ سبور. واش تواريغ غادي يحيدوا داك الزيرو في لي وينز واش peux te dire que عندهم واحد début de semaine enfin début de saison très compliqué. عندهم Sunset on Fire ولعبوا معطلين في الليل 4h du matin donc c'était très compliqué pour les joueurs. عندك TBL وعندك Stardust Gaming donc normalement c'est très compliqué pour Touareg. Stardust Gaming هما لعبوا ضد Victorious Esports non لعبوا ضد El Cartel ولعبوا ضد Sunset on Fire sauf que ربحوا contre Sunset on Fire donc normalement إلا مشاو تربحوا يخسروا كونتر تواريغ سبور ça va avoir un renversement de tendance. كاين 12 لي سيمين كاين 14 تاع لي match aller match retour donc justement غادي نشوفوا comment ça se passe. انا في الميد لين on a des starts tranquille ناخذوا بوت على 10 vitesse وعندنا رايبي اللي غياخذ دورانز رينغ. ما ننساوش encore une fois le giveaway qui est là une petite souris BenQ Zoe Demon Admiral et en bas on a Demon Exor qui vont pick donc les épaulettes ou targon all targon fraîche justement. شنو هي لي زيبوليت؟ les épaulettes moi shoulders شنو هي شولدرز؟ shoulders هي les épaules head and shoulders. صافي معلم. انا نشوفوا un start pour la red side où ça va commencer sur le red وعاوتاني في البلو سايد نستارتيو على الريد نمشيو normalement sur le même start on ping et on fait un pick justement pour Raibi. شوف ديس فيتاس حيد ليه كيبوا ليه جوستومون بول بليتين وكيتشباب لي زوطو كيتبعوا بلي زوتو اتاك كيحاول يبولي واي ار يو بولينمي. شوف دابا عربي ابي او كمان تيت لينجيج هنا على اكزو اللي كيقلب على شي حاجه واش بيشوف وجهه ولكن دبل فليم طرف التراش ولكن روح حاضر طرف ميدونيوم وادميرال بالاوتو تاكس الباك اللي كانت بزاف ديال الدماج على ديمان كيتفورسا 50% لاش بي ديال ديمان باش انه يريزيتي وكيتفورسا على انه يضرب بوسيون ديالو دونك جوج لي بوسيون اللي كيمشيو من عند هاد البوت لين ديال توارك صفار. So far, un petit avantage, ça va pouvoir push. Le mid lane, on va aussi avoir l'avantage, on n'a pas encore le niveau de Diarabi Abuser à la 10 vitesses. Mais on a quand même un Morgana qui en renfort le mid lane. Il faut faire très attention. Donc il aime chat 10 vitesses, mais après j'ai un flash, ça va être très compliqué. Ou un phase rush. Donc il va falloir le voir. On a justement Aftershock à la Galio. Au Galio, il y a un dos quand même avec le shield Diallo qui l'aide un peu. Et Admiral, il y a un deux l'avantage en CS. Là, ça va être compliqué de farm. Très compliqué de farm sur le bot lane. هو من طرف اكزور على ميدونيوم اندر تاور كيطلع لي بودون ديما اللي كيتويتشي حاضر على اكزور فهذا صعب ولكن ديما في الباك كيدير دماج يمين ولكن على راح تاوب بالاوتو تاكس ديالو اللي عنده هنايا واحد اللي طال تيمبو كيبقى كيستاكي لا تاكس سبيد كل ما كيدير الدماج وكل ما كيقيس لي سور ديالو الانيميز. دونك هنايا كنشوفوا لي تريدز لي زاد سي كيديروا الدماج ولي سيبور كيديروا السي سي ديالهم وكيتهوكاو. انا جوستومون كنشوفوا افيليوس اللي عنده السايت وعنده الرينج عنده سنايبر. on va tenter quelque chose. On a fait la comme je l'ai dit 10 vitesses. After shock كتبروك نقدر نقول لك انا فوتي صاحب 10 فيتيس كيفوليو كيبروكي افتر شوك والكيو حاضره والدبليو حاضره كتب بس فلاش اوت من طرف ربيع ابي وزيرو عنده اكار غادي بروكي البوم بليتين هي السولو كيكون ما بروكاش بوم بليتين ديك الساعه كان غادي فلاش عليه 10 فيتيس كي اوتو اتاك غتكون كافيه وكتغدا تمشي الفيرست بلود ستاردست جيمنج ولكن لا ربيع ابي زير سو سمارت بانت لي ان بوم بليتين غادا تبروكا دونك فلاشا او بون مومون. C'est compliqué de faire un sous-tour
ضد هاد ادميرال. هنا كمان on a l'avantage chez Stardust Gaming justement كنا قلنا على لا درافت في الميد لين كنحاولوا نبوشيو مع رايفي كنحاولوا نعتقوه كونتر هاد اوريانا اللي كتبولي ونا بتاتر لو فلاش ولكن انستاتونت بلاك شي حاجه طرات شي لورد على هادو الساد اوستات اللي غير صافي يلعب الكيو ديال جيت لورد كتقيس ولا كيبغي يدير فولوي عنده النسر عنده الحراره عنده العافيه ولكن كيفورسي جيت لورد على انه يفلاشي اوت بهاد مورغانا ديالو لا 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 من عند البوت جانجلرز اللي كيفورسيو الفلاش ديال بعضياتهم بجوج. انا 3 فلاش هنا في الميد لين اللي مشاو باقي هي الفلاش ديال اورايانا او توتال بون كان ديجا الفلاش تاع رابي مشى توتالور ولكن 3 فلاش سوفار اللي مشاو في هاد لا كومبيتيسيون في هاد لا جيم في الكومبيتيسيون مازال وانا لا مولا اللي غيبوشي سي كو لا مولا عنده اون فاشوس توندونس كيتحبس في هاد البلاصه هنا ديما ملي كيكون عنده لافونتاج في التوب لين كيحبس هنا دوك ما كيبوشيش سو لا تور وكيبقى جوست هنا وكيبقى يفارمي pendant qu'en fait ça freeze pour Bright Steel ou pour le mid laner en top laner en face اوفسيت توب سايد offset top side انا ولكن انا يبوش مولاي استثمار تيزغانا باك وصافي غادي يكون ويست تايم الاوفسيت في هذاك التوب الا حاول يدير شي جونك ما كاينش توب لينر انمي دونك لا مولا غادي يرجع على رجليه من والكو اوفسيت غادي يمشي يقلب على شي حاجه اخرى في الماب من غير انه يكون كان توب لينر. on a justement on a Graviton على Aphelios Graviton وفين غادي نبقاو نلوكيو بنادم لو سلو بوينت اند كليك مع لو لوك وما ديالهم اللي غيحاول يعتق ديما ديما سي سامبل خصو يتيق في الميدونيوم ويتيق فيه وي ما يخافش جوستومون يقول لك ديما يقول لك الميدونيوم راه كاين كنوارديو هاد الدريك الاول كنشوفو جوستومون كي لا هنا نورمالمون مورغانا غادي دير ان باك وغادي تمشي على لو دريك مالوغوزمون غاديش يكون عندها لافونتاج في توت لي لين عندها غير لا توب لين فين عندها لافونتاج مي ما كاينش جوستومون الفارم كتاخد البيرونب سابا وارد كاين الكراب دونك جو بونس كو فا فير الكراب من عند برايد ستيل برامبل فيست بيان سور برامبل فيست عندك اثيليوس وعندك رينيكتون اوف كورس تاخد برامبل فيست شوف تاخد برامبل فيست تاخد سانفاير تاخد شحال انا السؤال هو انه واش لامونا غادي يمشي على جورد درينكر ولا سترايك بريكر؟ جو انا بونس ان يمشي سترايك بريكر احسن حيت كيعطيك هذاك الاكسترا دار تاعيد واحد سلو ولكن هو نوز اوت تشانس. دونك اون ليس لي دريك جوستومون اون با كونتيست لي دريك او فينال عندنا فيجن شوف واحد الوارد كاينه في الدراغون بيتس راه عندنا فيجن على ان دونك ça veut dire que تواريك عارفين كيف خصهم يتسناو الليت تواريك دابا عندهم لو باسكو الا كيخلاو بحال هكاك تون كونتيست ميم با سي تري سمارت من تواريك كيقولوا نخليو لهم الدريك ما كاين مشكل سي اونلي الدريك الاول دونك تري سمارت انا نفوا كو يا لا كومونيكاسيون عارفين فين بغينا نمشيو بحال البارح تي بي ال كي كونسيديو دابا داكشي كامل اللي خصهم يكونسيديو اي جو بونس كو لا جيم elle va être très intéressante parce que تواريك عندهم لا فولونتي يمشيو في الليت جيم لازم نشوفوا ان رينيكتون كي فا با اتر اوسي فور كو في هاد ليرلي بور لو مومون ولكن كيبقى على اليوتيليتي ديالو دونك يقدر انستا فلاش ستان شي واحد من الباك لاين ديال ستاتوس جيمنج الى ميس بوزيشن وتما غادي يكون وضعيه صعبه جوستومون تو مومون انا ما نساوش كاين يدير التوب لين ولا مولا كيبولي ان ماكسيموم هاد برايت ستيل انا سا il fait maximum pour que ça reset la wave وانا سا reset la wave توب لين ديما اللي واخا هكاك راه شاد في الفارم بون اوكي ما شادش فريمون في الفارم دو اوف باسكو غيضيع كلشي ماتنون باسكو لا ويف كتباونسي باك عندنا بروميير ايتام عندنا الكاركوا 1300 جولد اللي تحطو مع لي دو ادزا دي سي في الميد لين عندنا ان ليجي افونتاج في لي جولد توتال ولكن واخا هكاك شادين في الجنجل سي لا ميم شوز في التوب لين عاوتاني كازيمون لا ميم شوز دوك لي تيم اللي كي لا مولا اللي كيدير نو داماج برايت ستيل من دقيقه 7 في الجيم. سي نورمال لا مولا ما شو عنده بيكاكس خلي يدير لي ديغا اون توكا سكي سيغ افيك سيغتان سي كافيك رينيكتون تقدر دير واحد تقدر تملتي ليه شيلد ما نساوش الدبليو ديال رينيكتون راه كيمشي اترافيغ لي شيلد الا كانت امباورد كتميلتي لي شيلد اول حاجه بعدا كيتوان شوط الشيلد دين كدير الدماج على الاش بي ديالك. شوف انستانتانيمون كناخذوا ميركوري على غاليو اوف كورس فعقلنا على داكشي اللي طرا في الايرلي عقلنا على لي سلو اللي تحطو دونك اون في سا واخا هكاك لا غاليو كيفرم مزيان كونتر هاد اوريانا مي لو بلو كي فا ايتر بري بور 10 فيتيس نو سي 10 فيتيس نو 10 فيتيس هو اللي دار تي اش ماشي
وانا شنو واحد الحاجه اللي قيس واش لامولا هيز مسبلين الويف مانجمنت ديالو ولا باغي يبقى يخلي فول برايو عنده في الطوب يسبر ما بوشين Ouais, je pense. بدات الجيم Normalement, après, c'est compliqué de se mettre en. امين شوف انا هنا Freeze. فورمي لامولا شنو كيقول لهم جايز دوري انا نعطيكم فول برايو طوب ما غاديش يكون عنده الوقت فين يدير شي تي بي ما غاديش يكون عنده الوقت فين التيميد ولا شي حاجه هنا اون فاتونتي شي دايف شي لورد كيدير لك كتكونيكت على برايت سي صعب ولكن لا مولا كي حتى هو حاضر اوتو ستون حاضر برايت سي كيفورس على فلاشي اوت والالتيميت كيبلوكي لي ولا فاين لي فيرست بلوت كتشيلو سيت برايت سي كيبقى 1 في 1 مع لا مولا برايت سي 1 في 2 كيل برايت ستيل بسايون ديالو في التوب سايد واتس جوين اون اخي تشيت لورد ولا مولا ما فهمتش واش ما كاينش واش كاين شي ميس كوميونيكيشن ولا شي حاجه تو تانكي هاد الصاين هذا اللي ما كيموتش كيتحط فيه الالتي ديال تشيت لورد Mais on n'expectait pas les dégâts justement. On n'expectait pas les dégâts. Fallait flash instant. On chauffe Tiltor. Ça bouge pas. Un double HP. C'est le Black Shield. C'est le Black Shield. C'est le Black Shield. Akhoya Tiltlord. C'est le Black Shield. ماشي ال HP. On a qu'à tenter شي حاجه على TP. هو كلايك زور كاين يروح يتريس طرف كالا اللي كيحضر نوك اب لايك زور كاين يستافلاطا كاين لا مولا. فلاش لا مولا الله رايبي. كيف فلاش داش وبرايت ستيل حتى هو اوكي برايت ستيل. سوفار وان ديمان. روك حاضر من طرف السيت اوف سيت ولكن الكيو ديال تشيتلورد غادا تلقى ستان على هاد برايت ستيل بالاكس دور ديالو هنا ديما في الواقع اللي كيدير دمج جازم اوتو اتاك مورا اوتو اتاك ولكن فاين الكيو ديال رابي مازال ما لقات شي واحد طرف ديس فيتاس وفاينلي هاد الفايت غادي يسالي بجوج لواحد لصالح ستاردوس جيمنج ورا فايت Stardust Gaming اللي كيديروا لي ديغا. Stardust Gaming اللي كيديروا كمان ان تري بون بلاي. كيقراو تواريك كيفورسيو شي حاجه وعارفين كاين واحد لو تي بي تاع برايس ستيل اون غونفور. واحد كيموت كمان انا يقدر اللي كيموت. مي سي suffisant en fait. C'est suffisant pour derrière نقتلو تيلت لورد et la moula encore une fois. 2 for 1. يب ولكن كان عندنا بوت توب لينرز اللي كيتيبيو كنا عارفين كو يوغا لا تي بي د لا مولا. كنا كنقولوا ما غاديش نتي بي قبل من لا مولا يتي بي باسكو ما بغيتوش يحفر ليا في التوب لين. يب تسنينا حتى لا مولا تي بي عاد مشينا تي بينا في البوت لين. Oh là là. Bien évidemment le giveaway. ما تنساوش tout à l'heure غادي نقول لكم un petit mot. خصكم تايبيو. Mais ça c'est à voir après à un moment. غنقول لكم هو انا كمان لينجيج على برايت ستيل. لا مولا كيدير لي ديغا. ولا اللي كيدير الدماج راسو بهذيك برام الفيست اللي واخد برايت ستيل اون بليس واحد بامي سيندر الله كي Ça va être très compliqué d'abord, justement, parce que Bright Steel عنده juste les kills, juste les assists, he's so ahead. كنقدروا نفارميو ما غاديش نموتوا من لي مان ديال برايت ستيل. وانا كنقول هيرالد وغادي نمشيو على دريك سيت فواسي ولا مولا وغادي غير يتحرك حتى هو لا مولا. لا مولا اللي كيموفي كيعرف ان برايت ستيل ما غاديش يقدر يدير ليه بزاف هذيك التاور مدينهم كيحاول يكليري الفيجن هنا اوف كورس واحد البيك وارد دائما كيفارمي في البوت يحاول ياخذ مولا اللي كيطونطي شي طونطي عندنا مدينهم قضيه صعبه لوك حاضر من طرف زاد اكزور ازميرا اللي كيلقى غادي تلور سلاش تان طرف اوف سيت على تشيتلور تقاسم قضيه صعبه بلاك شيد ولكن استا فلاش طرف تشيتلور ميرو كيمشي طرف ليستا في الميدان لا مولا اللي عنده لوتشي كيطونكي ولكن فاي ديس فيتاس كيلقى الكيل لا درينكتون على هادشي مساح ديال لا مولا في الميدان وجوج لزيرو صالح اس دي جي وميبي دريك اللي هو اللي غادي يكون الاوشن دريك غادي يمشي لستاردوس جيمنج بعد ما التواريك هما اللي كانوا باغيين يكونتيستي ولكن فاينلي كان واحد البيك على ميدونيوم تبعوا واحد البيك على تشيتلور تبعوا واحد البيك على لا مولا اللي خربق الكومبو واحد شويه التواريك وفاينلي ستاردوس جيمنج اللي كياخذوا ثاني دريك ليهم في هذا الجيم واللي هو اوشن دريك. Ouais, on voit justement un petit je pense qu'il y a du tilt من طرف تواريك دابا. Stardust Gaming اللي كيستومبيو تاع تواريك تواريك اللي كيدير دي ميستيكس حتى هما. حنا كنشوفوا تيلتر اونكور اون فوا كيمشي شويه بعيد ولكن تيلتر عاد كيكمل. تيلتر كيدير لوتي ولكن كاين هنايا ديس فيتاس ولكن تي بي حاضر من طرف هذا الاستاذ ابيوزر. Sauf que d'abord on TP pour l'IB abuser qui TP mais ça aide pas justement. يب Ça aide pas parce que d'abord TP ما بقاتش عندنا. Donc ولكن باقي عنده لوتي باقي عنده لولتي ولكن tu TP pas pour une mistake. يب ما خصكش تيبي على شي ميستيك بحال هكاك ما خصكش دير ديك الميستيك. كتمشي بعيد ما عندك لا بريو في الميد لين بريو في الطوب لا بريو في التوب لين وواخا تكون عندك بريو في التوب لين راه عندك واحد سيون دونك سيون غيوصل قبل من كلشي. دونك جو تروف سي كمان بروبليم دو بوزيسيونمون من هاد التواريك كيديروا دي موفي بلاي. غاليو كي في با بوكو دو ديغا عندنا افيليوس مازال ما كيدير لي ديغا قبيله راه شفناه راه كيبقى يضرب فري على سيون ولكن كيبغي يدير والو باسكو سيون عنده 2-0-2 دابا. سيون عنده برامبل فيست عنده سان فاير سي سا شو ديزي ما كاينش لي ديغا ابي دابا كتعول على واحد مورغانا ابي باش دير لي ديغا. صافي كو مورغانا ابي ما غاديش دير لي ديغا دابا غادي ديرهم حتى من بعد
Ça va être très compliqué Parce pour qu'il y en toi avait hard باش يرجعوا خصهم يبقاو يهولديو دابا خصكم غير تهولديو ما تكونتيستي لا دريك غير دو تو تسناو واحد شويه حتى لسوا البوينت عاد فيقوا واحد شويه يب هادشي اللي كنشوفو اكشلي في الكرو ماتش ما بين لي تيم الا كان شي تيم مأهد على واحد اخرى في الايرلي تقدر ما كاين حتى شي كيل كيبقاو 0-0 حتى الدقيقه 20 ولا الدقيقه 19 الا كتكون سول بوينت عاد شي تيم عاد كتلقى شي فايت باسكو دابا كتقول لي دابا نخلي لهم دابا ما كاين المونطاليتي تاع اشنو هي ما نفايتوش باش ما نخلي لهمش لافونتاج مشكل سي كي دابا الا فايتيتي باش تخلي ما تخليش لافونتاج تزيد تعطيه لافونتاج تزيد تعطي لي لافونتاج دونك انا جوست تسناو en fait just have to wait et on va voir ça tout de suite avec Bright Steel في la top lane بغا يكمل البروميير ايتم ديالو دابا شويه غادي تشوف واحد سانفاير انا لي دو سيبور اللي كيتشافوا ميم با اكزر ما كيتشافش ادميرال اللي باقي ما شفناش سوفار على ادميرال كراكن ادميرال سلاير شفنا على كراكن شفنا على ليطاليتي دابا غيمشي اون هيت يب كراكن سلاير ديجا دقيقه 13 عندك كراكن سلاير you're so good انا فيليوس كيبغى ان بو دو مال خاصو ياخذ كراكن سلاير بوغ هاد براي ستيل مي خاصو اوسي ياخذ جيل فورس باش يعلق خاصو شيلد بون باش يكون عنده la survivabilité خاصو كلشي en fait دابا il est pas si ahead déjà un niveau de différence انا في la top lane براي ستيل لي 20 CS behind ولكن 2 kills ahead ou 2 assists ahead في la jungle on a un peu là cette jungle qui est intéressante on a Morgana contre Udyr peut-être le flash في la bot lane باش نغرابيو là كاين فراش ça بينغا كاين قاليو renfort كنشوفوا justement نقدر نقول سيبو ولكن حاضر من طرف الاستاذ تيتور نقطه حاضر شي حاضر هنا شطون شوك ويف ابي مازال ولكن شوك ويف تريبل مان شوك ويف تراتيس فيتاس الاول اللي غادي يموت هو اوفسيت لكن عنده شي يديروا انتر طرف الاستاذ ربيع بوزار وشوفوا وان سوفار ويوقف توب سايد الناس باش يتبع طرف برايت سي ولكن يوتي اون بوينت وطرف لا مولا باش يحاول يسيفي راسو اكسترا اتش بي كتعطي على درينيكتون ولكن فاينلي ستار دوس جيمينغ اجين اللي غاديين وكيسنوبوليو في الليد الفايت بدا من عند توارق ولا فاينلي ادميرال هو اللي ساله بواحد دبل كيل هاد بعد فاريس ديالو ما كنشوفوا كاين واحد ماشي دبل كيل نو سيتي دبل كيل الاول لا ميداليون والثاني على ربيع ابيوز ماي باد ما شفتش سو ادميرال اللي كيحط بزاف ديال الدماج فريمون كيحط بزاف ادميرال صافي ادميرال بور موا دابا بور لو مومون اسمح لي اخويا لي البونيشر باش كنقول بزاف د الحوايج عليك اللي مزيانين مي ادميرال بيست ادي سي سوفار في لا ليغا ونفكروا ان ادميرال هو اللي كنلعب مع الفرقه المنتخب وي فلاش من طرف ميدونيوم فروم داون تاون لاديس فيتاس ولكن يترموسي حاضره كيبروك هاد الفيز دراج ديالو باد اوريانا وكيجري كيحط الكره اكان كوتشيت لورد ما كتقيس نايس جوك من طرف هاد الاستاذ ديس فيتاس القدم السعيد الهابي فيت اللي كيمشي يمين يسار وفاني اللي كيقدر يتجوك هاد الكود ديال مورغانا ميواكن اوفسايد كيوصل باودير ديالو كيبغي يحاول شي حاجه كيبغي يكونتيست هاد السكات الكرا ولكن فاني اللي كياخذ شيت لوك هنا غادي نشوفوا الريبلاي اون فوا اوريانا شفنا اوريانا جايه اي واخا هكاك كنانجيجيو et on pense pas à la team fight on pense pas à les dégâts وهنا ديما ما عندوش لا ديستانس باش يوصل والبلاك شي اللي كيتحط على ديما واخا هكاك الوغ حنا كنا خصنا نحطو على ربيع بيوزر alors je sais pas la team fight qu'est-ce qui se passe دي ماشي لا تيم تاع اي اس اللي كنشوفوا تاع توارق بيان ايفيدامون لا مولا عربي ماشي هما اللي كاينين في اي اس ما عندوش حق يلعبوا في اي اس باسكو كاين نيكي والشجره باسكو ما عندهمش ريزيدنسي هناك اوفسيت اللي كيحاول ياخذ شي كامب اوفسيت اللي غيولي دو بلوس ان بلو طونكي ديجا عنده شام تانك عنده الموف سبيد عنده الميركوري بوتس دونك هذاك الكيو بحال ما كيقيسوش ان فيت كيبقى هذاك الطونكي عنده فيز راش ان بلوس دو سا جو سي با واش خدا واش خدا التري الو كاميرا الو مشات الكاميرا لتحت الو دونك الكاميرا الدلاله اللي كتطلق لنا ماي هباد هي الكاميرا رجعتها للاستاذ ربيع ابيوزر اتس فاين وي غات ذس Ouais. Donc, انا نشوف peut-être quelque chose في البوت لين. Non, ما غاديش نشوف البوت لين. On va pas faire grand chose. ديما اللي مازال ما ستاكا فريمون عنده 40 سي اس دو ديفيرونس. عنده الكراكن سلاير جوستومون باسكو خصو كراكن سلاير ما يقدرش يفارمي غير حتى كونتر سيون سوف كو سيون ما سي با انتريسون كونتر بور لوي. دايك خصهم يكونسيديو خصهم يعطيو ما خصوش يكونتيستيو. ما خصهمش يكونتيستيو. اي ستاردوس جيمين كيفون تري بيل جيم نقول لك. شوف ما كيتسبون الدراغون كتلقى اوفسيت كيتسناه قبل ما ينزل
كتلقى لي وارد ديجا محطوطين من عند اكزور كتلقى برايت ستيل ديجا انا في البوتين بوشي كيجي اوفسيت هي كيديروا اوفسيت دابا كي بحال جوستومون ديك التقديه سيتو بشويه عليه كيديروا اوفسيت كيجي جوست اون تايم وكيلقى التيميتس ديالو ديجا داروا الخدمه وادميرال حتى هو كتشوفوا رايلي ليوندري اللي تكمل سترايد بريكر جوستومون في لا توب لين بينا كنشوفوا شويه الميتيكس اللي كيكملوا باقي راه ابيزر هو الوحيد اللي باقي ما خداش ميتيك ايتم ديالو اي جيس حتى كان تبان هذا في الجولد ملي خطا هذاك ملي كوري بوتس مات بور لا تيم تي با بور لا تيم و سورتو ما عندوش الفارم انا ديما كنتستنى من تما من تما كتستنى ديما كيحاول يلعب مع ماكسيموم كيحاول يفارمي باسكو يساف كو لي ديغا راه يمونك دو ديغا من عند تيلت لورد ومن عند ديمن المشكله سي كو مورغانا اون فوا كتحط لا فلاك كدير الكيو انا هي كاع دارت لولتي با يفا مونكي دو ديغا ابي ان فيت باسكو لا فلاك كتحطها في بلاصه هي حطات لا فلاك اش غادي دير صافي ايوا صافي ملي ولينا داخلين لهم حتى البلو واش نبقى ما ça va être compliqué pour Stardust pour Tuareg Esport je pense que Stardust Gaming maintenant يحطوا لا فلام يحطوا له هيرالد et ça va se finir bientôt avec on tente quelque chose كناخذوا على الجنجل ما عندنا ما نديرو خصنا نتسناو دابا في هذه الوقيته هي اللي كنتسناو بيتي ا بتي الوين كونديشن ديال تواريك سي افيليوس il est justement là والمور تشارج يب وكتخيلوا كاين الولتيد ميداليوم تريبل مان نوك اب ولكن ما كاين حتى شي حاجه ما كاين حتى شي فولو اب كان هنا واحد الانستا فلاش من عند اكزور اللي كان هو اللي متارجيتي بهذاك الشيء دار نوتيليس دونك كيفلاشي اوت ça va être compliqué hein justement انا pour engage قلنا لك كيفاش غيوصلوا لهاد الباك لاين on empêche برايت ستيل شحال عنده من اتش بيز بلاتي عنده 2000 2300 تقدروا نشوفوا بيتيتر برايت ستيل نشوفوا ان بو سي اش بي نشوفوا ان بو لي اش بي حتى الباسيف ديال الدبليو ديالو اللي كل ما كيقتل شي مينيون بالدبليو كتزادوا واحد 30 ماكس هيلث دونك ان غرو تانك يب توب لين تري غرو تانك داكشي علاش كتشوف شي ساين غادي يلعب فول ادي كتلقاه مطونكي كيطونكي بالدبليو ديالو نشوفوا بيتيتر سايون شحال عنده من ستاك شحال عنده من اش بي تزادوا بالدبليو و اوسي لارمور باسكو الارمور ديال عنده ايرون سولاري بلس برامبل فيست بلس تو كلوث ارمور ديال 300 في 300 يب on va voir ça tout de suite. Bon, maintenant, all mythic items trado sauf pour support ديال توارق. نشوفوا لنا لودن بلس تشام تانك بلس ايرون سولاري عندنا كراكن سلاير بور لي دوز ادي سي ونا بيتيتر انجيج مي سافا با انجيج لوتي ادميرال اللي كيحط لوتي ديالو على ميدونيوم فاضي يصاب اوتو اتاك برو اوتو اتاك كنت باش لازم الناس انجيج ولكن كنشوفوا الري انجيج من طرف توارق الا ما كاينش ري انجيج اللي كنبوشيو الويب او ماكس وكندفعوا هذا التيم ديال الاس دي جي باش انهم يباكيو التيم ديال ستاردوست جيمنج 2-0 سوفار في هذا الاو اس سي و8-1 ديال اللي كاين كونتر توارق جيمنج اللي نقدر نقول لك واحد البدايه انلاكي بزاف مي بون مازال لي جيمز مازال سيمانات مازال بزاف الحوايج باقي بزاف الحوايج جوستومون بون لا تيم ونا لينجيج بيتير سو لا بوتلين كيحاولوا يدير شي حاجه ولكن لا مولا ما غاديش يقدر يدير لي ديكا على برايت ستيل واخا عندك كونكيرول واخا عندك داكشي كامل خاصك تبقى تريدي معاه مالوغوزمون كي سي تو تانكي وكيدير ترو دو ديكا مع الايرون سولاري ما نساوش هادشي مع السن فاير ايجيس انا في البوت لين عندنا كمان واحد 5-0 و600 جول تاع الشوت داون نقول لك انا غير بلي شوت داون تواري تقدر ترجع في هذا الجيم ولكن واخا هكاك سي تري كومبليكي انا ما عندناش لوتي تاع ادميرال ما عندناش عندنا كلشي اون فيت غير ما عندناش لوتي تاع ادميرال ما عندناش فلاش حاضر من طرف برايت سيد صاير ديالو ولكن هو من طرف اكس اللي كيكونيكتي على كيتوس باك لاين وهيرو ثلاث طرف ربيع ابي وزير 5 مان لوك اب ولكن ستاف فلاش طرف سيس فيتاس كيبقى يعطيو كيلس كبيره من طرف برايت سيد لوك اب حاضر من طرف برايت سيد من طرف ربيع ابي وزير وتشوف فورتو حاضر من طرف لامولا دبل كي رايبي وكنشوفوا هنايا ديما اللي كيسنوي وكيستاني وكيدير كلشي على ولكن ابي وزير كيدخل في الباك لاين على ديس فيتاس الاوريال ديالو فاضيه صعبه ولكن طوط ما كيكونش كافي حيت هاد ديس فيتاس كيقدر يديسنجيجيو التوارق اللي كيربحوا الفايت 4 كونتر 1 اللي كان بات هو ميدونيوم والتوارق اللي كيبداو انستنت هاد البارون عاشور واش التوارق رجعوا في الجيم يلاه قلتي يا اخي فريس قلتي التوارق يقدروا يرجعوا في الجيم غير بلا شات داون والبارون عاشور اللي كيتستارت كي انستنت من عند التوارق انا جوستومون
واش نقدروا نديروا البارون نمشيو ناخذوا pendant que كاين ريبلاي هنا جوستومون خصك تشوف الهوك ديال اكزر اللي غيكون على تيتر مي سيسرا با سوفيزمون ولا مولا اللي كيت اكزيكوتا دونك غادي نرجعوا للجيم لايف الدراري انفورشنيت ما نقدرش نكملوا هاد الريبلاي فوالا دونك انا كنشوفوا الطونك كيحاولوا راه بياميوزر يحاول يلقى شي طونك ولكن فاينلي لي 200 اتش بي وفاينلي تيتلوت كيسيكوريزي البارون لا شورت تيم ميت زيرو سي ديسينجيج من طرف توارق انفورشنيت ما كناش نقدروا نكملوا الريبلاي حيت كتعدى واحد لاكسيون امبورطونت في اللايف جيم ولكن غادي نعطيو السول نعطيو السول ستاردوس جيمنج ما نقدروش نكونتيستيو ça va être très compliqué parce que maintenant la moula ou la pause des résultats justement peut-être pour qu'on puisse revoir le team fight une petite pause juste avant parce que dans le peut-être normalement la pause ça je me faut 5 minutes peut-être 3 pauses au maximum 15 دقائق donc il y a 5 minutes par pause من الأحسن ما تفوتش 5 دقائق pour الأولى alors un peu اش طرا في team fight on va voir peut-être le replay اش طرا في team fight c'est très simple ميدونيوم اللي دار واحد لولتي انسين على الباك لاين واحد رايبي ابيوزر اللي رايبي دار لولتي فلاش انستانت البروبليم سي كو ملي فلاشاو با واحد مشى من جهه الاخر بقى الجهه الاخرى انا غادي نشوفو بوم اي لا ريغارد وانت تشوف فين مشات الريبلاي نو عاود جاي دابا جو بونس انا نعاود نمشيها الريبلاي سي نورمال سي نورمال يعني نعاودوا الريبلاي دونك جوستومون بغيتكم تشوفوا ميدونيوم اللي كيدير لينجاج على اوريانا et ça c'est très important parce que là ça va bump deux personnes ça grave instant l'ulti تاع Galio و Galio ça fait que 3 personnes كيمشيو من جهه pendant que deux جوج كيبقاو من الجهه الاخرى ونا تيتر اللي كيدخل بلولتي بلوس الكيو ادميرال ما يقدر يدير حتى حاجه وهنا واخا هكاك غيمشي رايبي ابيوزر ان فيت شوف شحال برايسيل كيطونكي ديما خصو واحد 4 5 سكوند باش يقتل سيون 4 5 سكوند نورمالمون سي تماك فين كتشوف ادميرال دونك هيوج بلاي من تيلت لورد اللي كيمشي على ادميرال ما كيخليش يلعب في هذا التيم فايت وهنا كنزونيو انورمومون بلي سي سي دونك اون تيم ديال تواليكي سبور كيعرفوا كيفاش يلعبوا على لي سي سي كيعرفوا شكون يفوكسيو واخا عندك واحد ادير واحد سيون في فرونتين اللي كنا كنقولوا شكون اللي غيقدر يوصل مع الفلاش تاع مورغانا بلوس لوتي ديالها بلوس الكو ديالها ان فيت سي سا سكي با بوغ كاري هاد الجيم ما خليناش ادميرال يلعب ولكن كان واحد الحاجه مهمه ان ادميرال كون قفري دي بي اس بحال دائما في هذا الفايت نو جوستومون عنده واحد كاين تيت لورد اللي كيكاري في هاد التيم فايت كاين تيت لورد اللي كيكاري في هاد التيم فايت كاين رايبي كيكون هنا جوستومون رايبي اللي ما كيخافش كتشوف رايبي كيدخل ان وكيمشي يدير عاوتاني فلاش ديالو باش يجيب اوريانا دونك كتشوف كو كاين البلاي جوستومون لي دو سا في بليزير دو فوار سا واخا هكاك ستاتوس جيمنج لعبوا مزيان بور لو ديبي كنرجعوا ان تو بتي بو خدينا لي شوت داون ديما فري دي بي اس qu'est-ce qui va se passer maintenant pour la suite à la game شكون اللي غادي يربح ça va être compliqué hein ستاتوس جيمنج اللي كيبروا لنا تري بون نيفو دو جو كتب لنا اس دي جي اللي غادا غتربح الجيم ولكن خسر واحد تيم فايت تيل هارد كاري je peux te dire que ستاتوس جيمنج il montre un très bon niveau de jeu اوف كورس ما اون دي تيم اللي ما كنشوفوش في اي سي كيوريو ان بيج بلايز كيشدوا مع توارق ما ننساوش كو توارق راه كانوا غير يربحوا تي بي ال ما ننساوش كو توارق ايزون ان بون نيفو دو جو دونك باش تربح كوم سا الايرلي كونتر توارق سي تري كومبليكي كنرجعوا واحد شويه في الجولد وانا نشوفوا بيتيتر لي جولد باسكو جوستومون غادي نخليو هاد دريك نشوفوا ان بو لي جولد وكنشوفوا كو كاين 2 كا جولد دو ديفيرونس ما بين لي 2 ا دي سي انا كنشوفوا سي سوفيزون باش تاخذ ايتم ولا كاع نص ايتم ولا 3 كار ديال الايتم لا سي تري الايتمز ديال الاي دي سي كانوا تعطاهم واحد البيف دونك نقصوا لهم في الكوست دابا عندك بي دي ولا كيسوى 2900 دونك مور ايزي تو جيت يور باور سبايك انا 2 سونيا بور تمبوريزا ماكسيموم منا عرفتي يدير شحال غيولي كيجرب هاد السول ديال هاد السول ديال الكلاود لا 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 كيجري غيولي كيطير دابا يدير غير باسكو سورتو كو هو كيبروكي اشاك فوا كيدير فينيكس ستانس دونك واش غادي نشوفوا يدير كيطير يدير تي جي في سكوتر كل مره كيكليكي على فينيكس كتزادوا 60% من السبيد لمده 4 ديال الثواني ايوا قس عليه ذلك المهم واش ما خداش فينيكس خدا فينيكس يا لا باسكو خدا تايجر ستانس يس بدك ما خداش فينيكس ستانس ولكن كيبقى كل مره كيطلع الفينيكس كتعطى موف سبيد ولكن من يدير جو بونس ما بقيتيش كتاخد 4 سبيل كتاخد 3 لي سبيل لحقاش عندك 6 il me semble. Je suis plus sûr d'aller les Enfin, si. Bon, quand même level stage, je sais pas.
مي مي سوم كو انا عمري لعبت ايدير صراحه. نشوفوا جوستومون اوديل واي جو بونس كو ما خداش او لا لا شحال اوديل كيمشي بزاف دابا ممكن صافا غادي يحاولوا يسيجيو في الميد، ولكن انك تسيجي كونتر ساين اللي عنده كيو كتويب كليري صعيبه شويه. دونك انا اس دي جي ما غاديش يديروا شي حاجه سبيشال، غادي يتسناو البارون باور حتى تسالي وديك الساعه يطونطيو شي حاجه. فريمون دابا الا ماتوا لك واحد جوج ولا ثلاثه اتليست غيمشيو لك واحد جوج ولا ثلاثه ديال لي زيني. التونكيناس تاع اوديل شوف شحال واخد ديال التونكيناس نورمالمون غيكون شي ديدمان سبليت ولا شي روندوان. يب سي غانا بي راندوينز. لا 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 تونكيناس راندوينز في ديدمان سبليت وجي جي. سا فا تري كومبليكي. ثلاثه دي ستاك في ميجا في دارك سيل. تواريك اللي ما عندهم دابا الوين كونديشن ديالهم مواد ديما عندهم البارون، ما كيديروش شي حاجه بهذا البارون، غير كيفارميو كيستعملوا هذا البارون باش يفارميو على خاطرهم يرجعوا ان بو في لا جيم، باسكو عارفين كو ليت عندهم واحد تيلت لورد اللي غيحط لا فلاك هنا غادي يدير لي ديغا. اند يب Ouais, ça va se voir tout de suite. Pas de la game. Match of the week. كتعرف تشوفوه جوستومون. عندنا تواريك كونتر اس دي جي، دونك 9-5 اس دي جي سوفار في هذا الجيم. 25 دقيقه السول ديال الكلاود ديجا مشى الاس دي جي ولا تير 3. اول توري غادي تكون التواريك هي تير 3 الميد ديال اس دي جي. دونك ميبي عندنا لا مولا اللي غادي يحاول يطونطي شويه البوش في التوب سايد. نيفو 14 نيفو 14 بهاد الساين ديالو جوج الايتمز كومبليتد ستريت بريكر زائد واحد شتي سميت ماي باد ستيراك جيج ماي باد. فوالا حتى انا كنمشي ليها سميتها. عندنا دو روندوان غيديروا في هاد الجيم بوغ ستاردوس جيمنج. يب جوست لي روندوان سي غراف كوميم، باسكو ما خصكش تعاود الميم ايتام نورمالمون، باسكو واحد ديجا غادي نحيدو غادي نديرو راندوين هنا على حساب الكريت ديال ديمن اللي غادي واحد شويه غادي ياخذ واحد اي او. هذا التعامل القديم ما عرفتش غيمشي على اي او ولا غادي يمشي على يوريكان. جو غيمشي بتيت على فانتوم اوسي، يقدر يمشي على فانتوم. نو سي ثيرد ايتم سي يا اما يوريكان يا اما كريت، تختار واش غتمشي فول اتاك سبيد ولا غادي تمشي كريت. غنشوفو جوستومون واحد الايتام اللي دابا ولات عنده واحد لابورطونس ما يمكنش. كراكن نو سي با كراكن مي سي بينيتريشن اير سي لورد دومينيكس. لورد دومينيكس ريغارد سي لورد دومينيكس كنا كنشوفوا دائما لاست ايتم وايفن دو بعض المرات لي تاديسي كانوا كيسكيبيو ما كياخذوش. دابا ولا انستنت خصك تكمل الميتيك ايتم ديالك. ثاني ايتام ما تفكرش بزاف خصك تمشي على لورد دومينيكس. كنشوفوا ميداليون كيمشي واردي بوحدو سا بو تري دونجرو. كنرجعوا ان بو في لي نيفو ما بين ادميرال و ديمون. سي فري كو هاد لورد دومينيك سا فير دو بيان ضد هاد برايت ستيل و اوفسيت اللي عنده لو كون ديال تريستاح ها تريستاح تبارك الله عليك. جوستومون غنشوفوا هادشي تو سويت. عندنا اون هيت فاروس كمان سا فير دو بيان كونتر هاد رايبي ابيوزر. عندنا فرايبي عنده واحد السبيسياليتي ديالو هي ستوب واتش زونيا. اللي ما كنتيش عارفها يب كيدير ستوب واتش وكيعاود زونيا وكيعاود زونيا جوست ابري. عرفتي شحال كيتمبوريزي؟ عرفتي فريمون 4 سكوند تاع تمبوريزاسيون في الفايت و 4 سكوند اصلا الفايت كامل كدوز فيه 4 سكوند. فوالا اكزاكتومون. كتشوف كو كيدخل كلشي كيبغي يدور عليه كيقولوا غاليو كيدير الستوب واتش ديالو كلشي كيتمبوريزي كيتسنى باش يدير لي سبال ديالو كيعاود كيدير ستوب واتش. كتشوف شحال من لي سبال تستعملوا. هنا نشوفوا واحد السؤال اخي فريس واش عاقل معايا في او ستيت توارك كونتر تي بي ال كونتر ستاردست جيمنج اللي كان سميتهم اي دي سي ويكرول برايت ستيل ايريليا غادي يعاودوا يفايتيو نفس البوزيشن على نفس الالدر دريك وكنت حدايا في الكولور كاست. واش غنعاودوا نشوفوا نفس لاكسيون؟ انا كنشوف كو ما عندهمش بلوك لاين بريو فميد لاين بريو هاد التشواريك وكيحاولوا يترابيو. وانا صافي ستيك كاين اوفسيت التيميت من طرف البرايتي ولكن دبل فلاش طرف ديمير كيدخل هذا الاستاذ ميدونيو ودبل مان نوك اب للتياتري في المان نوك اب كيدخل ربيع بيزيد في الباك لاين كيدخل في السكيت كتمشي الاستاذ لا مولا بدات الدوله كيديبها في الباك لاين اوتو اتاك شوك في حاضر ما كتلقاش شي واحد جوج زيرو ستوب وصل ديزينجيج من طرف اس دي جي اللي كانوا مفورسين على انهم ديزينجيجيو. ادميرال كيتشارجيو في اللي غادي يقيس ربيع بيزيد غادي يحدي واحد 300 ديال الدماج ادي غادي تكريتي وبارون اشور اللي غادي يمشي يتوارب في هاد الاثناء. مين وايل كل الدر دريك اللي كيتسبونا في هاد الاثناء وميبي نشوفوا واش
التوارق غادي يكيفيو هاد الالدر دريك فور باروناشور. واش التوارق غادي ياخذوا باروناشور وغادي يمشيو يكونتيستيو الالدر دريك دامج ديلرز عند الاس دي جي؟ ما كايناش اوريانا، ما كاينش اوفسيت، كاين غير برايت ستيل وادميرال. وهنا كنشوفوا اس دي جي اللي غادي يكيفيو هاد الالدر دريك. واش التوارق غادي ياخذوا البارون وغادي ياخذوا الالدر وغادي يساليو الجيم؟ شفنا نفس لاكسيون تماما في او اس التوارق كونتر هاد الاساتذه ديال الاس دي جي اللي كان سميتهم انيسي ويكرو اللي عقلتي معايا خي فريز. الالدر مشى التوارق ولكن برايت ستيل ضربوا واحد تي بي وصل باز ديال التوارق بايريليا وسال الجيم. نشوفوا جوستومون الريبلاي وانا خصك تشوف هاد غاليو اللي كي تي بي ان بو بيهايند. هنا ميدونيوم اللي كيكاري انكرويابلمون باسكو تيتلور كيحط عليه البلاك شيلد. وشوف لي سي سي 10 فيتاس ما لعبش 10 فيتاس ما لعبش. وانا جوستومون لا تي بي برو تيم فايت. عندنا الكيو اللي كيكونيكتي على اوريانا. عندنا لولتي تاع ميدونيوم اللي هيز اب مدمن لنا 10 سكوند كنتسناو ماكسيموم باش تمبوريزيو. عندنا لي زولتي غيرجعوا لنا. انا كنحاولوا نقيسوا شي واحد كنحاولوا نديروا شي انجيج. عندنا البلاك شيلد ديال مورغانا بور تمبوريزي. خاصنا هاد الالدر بوندون سطون لا في الميد لين سا بوش. وانا لا مولا اللي غادي يمشي يحاول ياخذ 100 براي في الميدان وغادي يفورسي شي واحد على انه يباكي برايت ستيل. هناك اوفسيت اللي كيدخل لدريك بيتشو كيحاول يبدا هذا الالدر دريك. ياك يس ستاردوس جيمنج اللي كيبداو هذا الالدر دريك. واش غادي يقدروا يسالي؟ واش غادي يقدروا نشوفوا الكونتيست؟ لا مولا ما كاينش. لا ب 500 اش بينا مولا اللي ما كاينش. نشوفوا شي سير من طرف تيتلورد ميدونيوم اللي كيتسنى شي واحد يوكي وكيتسنى شي تارجت. انا مولا اللي كيوصل انجيج ميدونيوم من طرف ميدونيوم تريبل مان نوك اب سلام. ولكن لايك شوك من طرف سادس فيتاس طرف لا مولا باش نشيد الفيرست كيل كتمشي تورك بدلت دابل كيل جو زيرو ستوفار تيتلار واكزار بواحد اللي ما قادر يدير شي حاجه. كيبقى برايس ستيل بالزومبي مود كي اوتو اتاكي وكيدير الدماج لازم. ولكن فايل اللي غادي يموت وكيبقى ربيع ابيزير دبل ولا كدار لكم طرف زاد ميدونيوم نوك اب حضروا ادميرال كي فولي داون كي كتشيل ديما كيبقى هو الفيور مع اكزار ديما بهذا الافيليوس ديالو الالدر دريك اللي كيتخادر. دابا غادي نشوفوا براو غادي يديروا الاكزيكيوت ديما اللي كيبقى هنايا بوحدو في الميد 1 في 2 سبا. ولكن فايل اللي حتى شي واحد ما كيموت بهذا الالدر دريك. توارق اللي غادي يمشيو باش يساليو الجيم ورا فايت ورا انسين انجيج من طرف ميدونيوم. لا مولا اللي كيتشيل دا وكيطونكي وكيدير كل شيء. توارق فايت اللي غادي يربحوا شي جيم في او سي وغادي يربحوا شي جيم بيتيتر ما نجيوش كاين 5 سكوند على يدير بيتيتر ما يقدروش يساليو. هنا جوستومون لينجيج اللي غيدير نتسناو لا مولا باش يدير شي حاجه. لو بان ديال لولتي ديال ميدونيوم. هنا كندخلوا وشوف لا مولا اللي كيكون انسايد 3 بيرسون 4 بيرسون كيجمع كلشي لي شيلد. وهنا شوف رايبي اللي كيمرض 10 فيتاس. رايبي اللي كيمرض لي دو كاري. هنا زونيا ستوب واتش سا تمبوريز. وكنمشيو على الادميرال. ما كنساليوش الجيم بور توارق اي سبورتس اللي كيكملوا كيرجعوا جوستومون اللور. شوف انا بعدا باش نقول لك علاش يعجبني كاستي اللي كاين زيد توارق واحد اللي تيم فايت اخي فريز. ما عمرنا ما كاستينا هاد العام جيم تاع توارق فين ربحوا. غادي يربحوا. ما عمرنا ما كاستينا توارق كتربح شي جيم. وميم انت ملي كاستيتيهم بوغ لي اي سي ما ربحوش. ديما توارق كتخسر ملي كنكاستيوهم. الا شوف راهي الا توارق ما ربحوش دابا اللي عندهم الدر باف وعندهم لا باروناشور مشى. سي بوسيبل اوسي دو بيردر ادميرال و 10 فيتاس راه كيديروا لي ديغا. المشكله سي كو ما كيخليوهمش يديروا لي ديغا يلعبوا. ولكن هذا هو السؤال واش توارق غادي يربحوا بهذا الالدر باف ولا لا؟ ما كاينينش جوج لي تور نيكسوس اللي طايحين باش ان برايت سي تي بي ويسالي. ما غاديش نعاودوا نشوفوا نفس السيناريو اللي وقع في او اس سي. ولكن دابا غادي نشوفوا واحد السيناريو جديد في او اس سي. انا نشوفوا اي سبورتس تشامبيونز. واش هنا توارق غادي يقدروا يساليو الجيم؟ واش توارق غادي يعاودوا يحيدوا الكورس هذا الكاستر كورس ويربحوا شي جيم اللي مكاستيا انا وفريس؟ هذا هو السؤال خي فريس. اون فوا ولكن فو با اوبلي كو توارق عندها ان بروبليم. توارق عندها لو بروبليم ديالها هو ما كتقدرش تكلوزي لي جيم فاسيلمون. عندهم هذا المشكل في الليت جيم كيلعبوا مزيان في لي تيم فايت. ولكن بور الماكرو il y a ce petit problème. غادي نشوفوا est-ce qu'ils vont arriver يكلوزيو الجيم كونتر ستاردوس جيمنج بهذا لو كومباك. نورمالمون كومباك كيدار خصك تسالي الجيم ما كاينش كومباك ولا كومباك على كومباك. دونك بيتر ستاردوس جيمنج يقدروا يرجعوا. est-ce que توارق va encore faire des mistakes. on a justement بلاك شيلد ما بقاش برايسين عنده لولتي. وناخذوا شي تير ترينايا من طرف توارق. ولكن نايس فلاش من طرف شوك وايف ديال اسد فيت على تيتلار ولينجاج من طرف ربيع ابيزر كيقطونت الاول اكزور على لوك طرف ميدونيوم على برايت لولتي ما بقاش. ولكن زينجاج من طرف الاستاذ اكزور نوك اب حضر من طرف الاستاذ ميدونيوم هنايا. ولكن لولتي من طرف برايت سيل اللي غيدخل يحاول يلقى شي سلام. كيلقى شي واحد بلاتشات من طرف برايت سيل صايون ديالو كيتروتا من طرف الاستاذ ديما اوتو اتاك وشبات ما بقاش توارق على برايت سيل وكيخرج هنايا الزومبي مود كيدير الضربه هذه بالاوتو اتاك ديالو. اوفسيت كيحاول يجاوب ادميرال كيحاول يجاوب وحتى ديما حتى الاستاذ اكزور كيحاول يلقى كيحاولوا يلقاو شي تارجت. توارق كياخذوا لي يبدا الطوب كياخذوا لي يبدا الميد. واش غادي يقدروا يساليو الجيم سوبر سبيد غادي يدخلوا في هذا الباز
ديال هاد الاساتذه ديال اس دي جي ديال ستاردوس جيمنج. واش توارق يقدروا يساليو هاد الجيم؟ واش توارق غادي يقدروا يربحوا فيرست جيم ليهم؟ التوري الاولى كتطيح شكون اللي غادي يكون فوكيس البلايرز اول تاورز دوك عندنا 7 غادي يستعملوا كيستافلاش وتبان الالير ديالو هي ادميرال كيدير دابا جاتيم بلوطو اتاكس بكراكن سلاير بالبي دي ولا تاك سبيد كاين كلشي موجود دونك طرف شوك ويف بالفيرست كيل كتمشي دبل كيل ثلاثه ديال كيل اس دي جي وناميدونيوم انا كتشوفوا ديما اللي كيموت كيبقى رامي ابيوزر الوحيد اللي حي ساتشيس من طرف الاوساد اوفسايد بيدير كيجري كيتشيس رامي ابيوزر عنده الروكيت بادون كيبان اس دي جي اللي رجعوا في الجيم. واش توارك ما غاديش يربحوا شي جيم؟ هذا هو السؤال. راه يبان لي غيمشي يدير التي بي باش يرجع باسكو هو بقى لو ديرنيي اللي يقدر يعتق. عندك 12 30 سكوند عندك 20 ثواني كمان بور ثانيه بور ميدونيوم ولكن يقدروا يستاليو في هاد 20 ثانيه سي فيزابل. عندك ادميرال اون هيت عندك لي كريب اللي جايين وكان عندك سوبر سبيد اللي غيديفونديو. لا فا فوار لو بتي ريبلاي بزربه بوندون كو انت نخليك تشوف اوف كورس في البوت لين. نو اوكي سا با با فير كيلك شوز. نشوفوا جوستومون هاد التيم فايت هنا 10 فيتيس اللي كيحط واحد الشوك ويف اللي ديجا كترجع ليه. ما تنساوش كتشوف عندهم دو دريك. كنشوف شكون دارت الاولى هي الكول داون قريب رجع. انا كنشوفوا سدان توري تاع اوفسيت كيتشوكا كيتقرابوا ولكن تو تانتي كيفلاش اوفسيت كطيح في التاور ديز فيتاس كيمشي الارم ابيزات كيدخل كياخذ الطون كينزل ديال التاور وميدونيوم اللي غادي يحاول يفوكسي التاور اللي هو لا مولا لوك على هذا الاستاذ. ولكن شوف شوك ويف اللي كيتاكزيكوتي تي فلور دوك تحيد معاه حتى ديما كيموت ديما كيفلاش كيتيغنايتا وكيموت من طرف اوفسيت وكيبقى راه ابيزات الوحيد اللي حي ما ماتش. دونك ما كاينش الاس دي جي ولكن راهم رجعوا في الجيم وعاوتاني رجعنا للفرصه ديال 50 50 شكون اللي غادي يربح هذا الجيم. هنا كوميم اسكو نقدروا نشوفوا شي تي بي باك دور على واش لا مولا غادي يقدر يدير عرفتي لو وقعت هذه راه ما يمكنش. الجيم الاولى اللي غادا تخسر تواليت كونتر ستاردوس جيمنج كانت تي بي ديال برايت. شوف توب لين كاين الويف غادا على واش لا مولا غادي يقدر يتي بي ويعاود يرد ليهم داك برايت ستيل او اس سي ولا ستاردوس جيمنج غير رجعوا كونتر تواليغي سبور ماشي ساليو هاد لا جيم ويربحوا لوغ تخوازيام جيم. ديجا ربحوا جوست لي جيم عندهم لافونتاج. انا نقدر نقول لك انا جو بونس كو هنا سي بوسيبل. On est derrière, on est behind. بوزيشن على الاستراتيجيه ديال ستارت جيم فدي صعبه تجيب الروكات بعد يمشي من طرف لامولا استان على استاذ برايسي ولكن تريبل مان طرف ديمان اللي كيدير ضربه جاسم ديما اللي كيدخل لامولا طوب كيناس كبيره تريبل مان نوك من طرف الاستاذ الله يسير له كيفالي لامولا كيلقى الفيرست كيل 1-0 صفر لا اوسيتي كيموت دبل كيل الاستاذ ديمان ولكن كيدير ضربه جاسم في الباك لاين ميدونيوم لو اش بي ولا كيفالي ادميرال جوج لواحد صفر ولا اس دي جي اللي باقي ما قالوش لامولا بالضبط صحيح ادميرال ولكن نايس كريس اون بوينت اوتو اتاك اوتو اتاك ادميرال كيلقى الكيل ولا غادي يفوكسي كيفلاشي اوتو دبليو اوتو لا مولا واش غادي يقدر يسالي واش غادي يخليو يباكي وادميرال اللي كيباكي غادي يوصل دابا لاباز ياس كيوصل لاباز ولكن ديما اللي كيلقى الكيل على اكزور ادميرال اللي غادي يباكي لا مولا سلايس اند دايس كيعطوا كيد نيكسيس لا مولا واش يقدر يديروا غادي يوزر كيدخل 2 في 1 ادميرال واش غيقدر يسيفي هو العمل الوحيد اللي كاين توارق كيساليو الجيم كونتر اس دي جي لاول مره توارق كيقدروا يربحوا توارق سبوز اللي كيرجعوا اونكور اون فوا فاسو باك دور ديال برايت ستيل في الاي ال سي. او مون ديو توارق سبور اللي كيربحوا الجيم. اول مره كنكاستي توارق اللي كيربحوا الجيم. انا بقيت كاع كنفكر في هذا الشيء كامل. ستارز جيمي لعبوا حتى للديرني تيم فايت فين كنشوف ادميرال كيدير ماكس دامج ولكن لا تي بي تلعبات على لا تي بي جافي بريديكت بري شوت على لا تي بي تاع باك دور. باش نقول لك واحد القضيه ستارتس جيمنج ربحوا هنا غادي نشوف الريبلاي ربحوا التيم فايت ربحوا التيم فايت جوستومون هنا اللي كتجي الميدونيوم وهنا ديما كيبقى بوحدو في التيم فايت كتشوف ادميرال ما كاين حتى واحد ما كيقيسو ادميرال اللي كيدير لي ماكسيموم دو ديغا اي جوسكو لا نورمالمون سي غاني بور تواليغي سبور ما يقدروش يخسروا ولكن هنا ميدونيوم غيكمل وادميرال غيدير واحد الكيو على ميدونيوم اي لا سا فايت كومبليكي. هنا عرفنا كاين في لا توب لين كاين شي حاجه انستون تي بي كنبقاو 2 في 2 كنحاولوا ما يباكيوش الا رايبي اللي غيتمشى باش يوصل جوستومون عند رينيكتون اي او فينال سي سكي فا سباسي. رينيكتون اللي كيحاول يسالي الجيم. لا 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 اون جيم اللي ما كنقدروش امبوسيبل دو بريديكت سا امبوسيبل دو بريديكت لو باك دور. لا توارق سبور اللي كيرجعوا الباك دور اللي كانوا فين كانوا خسروا. هنا جوستومون لا ديرنيير اوتو اون اوتو تلعبات على اون اوتو في هذا الجيم. توارق سبورت ما عمرهم ما يقدروا يربحوا نورمالمون خصهم اما يخسروا اما يربحوا على اون اوتو. اي جوستومون لو ديرنيي مو
غيكون 12 مود جيمر دونك كتمكتوبه تماك جوستومون 12 مود جيمر جوست لتحت خصكم تكتبوا 12 مود جيمر بور لو جيف اواي جي الستاردست جيمنج او التواريكي سبورت نشوفوا لي ام في بي تو سويت ما تنساوش الا بغيتو تربحوا اون سوري زوي بنكيو ا 12 سي سامبل خصكم تكتبوا في الشات 12 مود جيمر وغادي تختاروا. سؤال واحد دخلت بالزربه الدراري اللي كيسولوا 12 مود جيمر كيفاش غتكتب واش ماجيسكيل مينوسكيل انا لا ريجي سي بوسيبل تحط في الشات باش يديروا لها كوبي كولي فوالا دونك لا ريجي غادي يديروا لها كوبي كولي في الشات و نتوما ديروا لها كوبي كولي باش نايت بوت كوم كوا يحسبكم داخلين في الجيف اواي دونك لك الدراري نشوفوا الام في بي نشوفوا الام في بي اللي غيبان دابا شويه ات واز ساتشا شنو غادي نقول لك ساتشا باش تسالي الجيم باش تسالي الجيم كم سيمانه دونك غادي نشوفوا اوكي غادي تانونسا ملي غادي نمشيو المهم ملي غنمشيو للكاوتش مع اللي تجي تكون انا بعدا باش نقول لك ديك الطريق من السطات لهنايا والمعاناه والصيام وداك الشيء يفو كنكاستي بحال هذا الجيم بحال انا بحال ما كاين والو كيتنسى كلشي او مون ديو كيديروها كمان تواريك وستارترز جيمين اللي كيلعبوا مزيان الجيم ان فيت دو تيب شوف انا اليوم غنمشيو مع نقدر نقول لك مون توب 4 شوف مون توب 4 نقدر نقول لك التوب 4 بريديكشن ديالي ملي شفت هاد 3 سيمين عندي تي بي ال تواريك ستاردست جيمنج اوراكل بور مون التوب 4 انيرو جوست ديريير ولكن بون اوراكل سكانا بيكلو شوف عندك انيرو عندك ساسيتون فاير مي التوب 3 ديالي التوب 3 ديالي عندي ستاردست جيمنج تواريك و تي بي ال التوب 3 ديالي هما التوب 3 ديالي انا ريسبكتيت صراحه ولكن شوف انا مازال دراري بلا ما تسولوا لي تقولوا لي شكون ستاندينغ ديالك انا مازال بلات شويه ونقول لكم شنو كيبان لي انا نقدر نقول لك سا سي مون توب 3 اي جوستومون ملي كنشوف ستادوس جيمنج كونت تواريك سبور سي تري كلوز بور ما قلت قبيله في الستاتستيك سي تري كلوز ما عرفتش شكون كنت تواريك سبور اللي كيديو اول وين ديالهم معنا اون طونك كاستر وسورتو في هاد اورانج اي سبورت تشامبيونشيبس كاينين 13 سيمين 12 سيمين كاليفيكاسيون اون سيمين تاع البلاي اوفز لي دو ديرنيير سيمين كاينين 4 لي ماتش فان دو سي سا 4 لي ماتش كل سيمانه كاين ماتش واحد المغرب اللي غادا دار ليك غادا تبقى 3 شهور وي غادي تبقى 3 شهور بور اون سيزون اون سيزون الروستر ما كيتبدلوش سيزون ميبي 3 سيزون ميبي 4 سيزون ميبي 5 سيزون نا داكشي كلشي سا ديبون دو فو الا عجبكم هادشي وكيعجبكم هاد لي جور دو جيم وكيعجبكم هاد لي برودكسيون باش تقولوا لنا ميرسي il faut juste ديروا البارطاج parce que c'est ça c'est grâce à vous هادشي كامل et c'est surtout grâce à Orange ou Atlas Gaming qui font confiance qui font confiance les gamers qui font confiance les بنادم اللي كيorganiser les choses qui font confiance la communauté وكيحاولوا يديروا الماكسيموم حنا شفنا بزاف لي شوز في ليغ اوف ليجندز في لي ديرنيير زاني في لي سبور وكنشكروا توت لي زونتيتي اللي داروا شي حوايج ولكن سورتو اورانج اللي فريمون elle a investi un maximum pour les équipes. نشوفوا الام في بي tout de suite avec normalement الام في بي تاع تواريكي سبور نقدر نقول لك ça va être soit مورغانا soit ميدونيوم سوا لا مولا لا مولا وسي حتى هو كتشوف واحد الشيء اللي كيخرج في الفايت ولكن ديما حتى هو دار لي ديكا ديما دار لي ديكا في التيم فايت وغاليو السي سي ديال غاليو السي سي ابيوزر واخا انت تيني غنسمح لك على هاد البيرفورمانس اللي درتي في الكارير en fait early ما عجبنيش بزاف من تواريك سي نورمال ils ont pas considéré دريك الثاني ما كانوش خصهم يلعبوا عليه كانوا خصهم يخليوه دريك الثاني هذا هي السول ديال الكلاود دونك كلاود سول ماشي شي حاجه اللي بحال مثلا ماونتن ولا شي انفرنال اللي غادي يبدل لك الجيم لا اتس فاين غير كيعطيك واحد الموف سبيشاليتي ام في بي از ديمون جوستومون 7 93% كاين بارتيسيبيشن كيبقى مخبي في ديك الباك لاين وكي اوتو اتاكي وكيجبد داك السلاحات والسيوفه والقرطاس ما كيبانوش هنا مي نورمالمون كاين ان الدر دريك ان الدر دريك دونك جو سي دو بارون باغ كونتر Non, c'est deux barons. الاول والثاني اللي كان دار ويد نو كونتيست جي جي ات واز ا نايس جيم 37 دقيقه ديال الفار 37 دقيقه ديال لي فايت 37 دقيقه ديال الهايب وديال الغوات وديال كلشي عييت ملي كنشوف هادشي كامل كنشوف فرحان وسعد اوسي باسكو دو زيكيب كو جيم بوكو و اس دي جي اللي دار واحد بيرفورمانس واعره ولكن انلاكي كيخسروا لي جيم اللي كاين شنو كطرا في ديك الجيم في او اس سي كنت فاش لعبت تواريك كونتر ستاريوس جيمنج تواريك كانت لعبه مزيان في هذيك الجيم ولكن برايت سيل غادي تيبي وغادي يربح التيم ديالو الجيم ودابا سي لانفيرس ستاريوس جيمنج لعبوا مزيان كونتر تواريك قلتها ولكن لا مولا اللي غادي تيبي وغادي يربح التيم ديالو الجيم كان تي بي اب فريمون
بري-شوت باك دور جي بري-شوت جاي. باك دور صافي قلت لي. يا خويا بون نتلاقاو من هنا 5 مينوت باش نشوفوا شكون اللي ربح في هذا الجيف اواي ما تنساوش 12 مود اورانج دي او 12 يو مود زد 12 مود جيمر 12 مود جيمر دي او يو زد ام او دي او جيمر باش تربحوا سوري بان كيو زوي ا12 نتلاقاو جوست ابخي مع جد كون باش يقول لكم شكون اللي ربح لو بتي ديبريف ديال لا جيم افيك لي هايلايت تبارك الله عليكم الدراري تبارك الله على لي دو تيم اون ا enfin une win ديال تواريك مي اون ا اوسي ستادوس جيمنج كي جوست ديغيغ تي بي ال اوف كورس اي مع اوراكل جوست في هذا لو بوديوم دونك نتلاقاو السيمانه الجايه ولكن افون نتلاقاو السيمانه الجايه نتلاقاو 5 مينوت مع جدكم